Ayan na siya, guys. Na brown na siya, oh. Ouch. Ito, guys. Ito yung ginawa namin. Dates ito. Tapos, flour. Yung flour. Ayan. Ilagay ko na lang dito yung kanya. Yung nilagay namin. طفيتيه؟ لا انا حطيت هون عشان هاي انا حطيت 60 minutes. I put all. تعلم عليه منيح. بتصير نعمل مناقيش. هاي مناقيش يعني زعتر وخبزة. نعمل مع زعتر. مع زعتر. وين انت؟ بدك؟ انا بدي. طيب تصير تجيب عجينة خالصة بس نحطها بالفرن. جيب زعتر مع إنسان معيش. أنا باكلوش. زبنة. وجبنة. وبيتزا. You know? طبعا. And why we didn't make before? ليه ما نعمل أنا هون ليه ما سوينا؟ كنت مريضة وكنت مش قادرة والفرن هذاك كان صعب كتير الفرن. إذا بتحب المناقيش روح اشتري الصبح. إيه؟ اشتري من هذا الفرن اللي هون. زكي أنا بدي. طبعا. No, I want to know. I want to know how to make. كيف كيف نساوي؟ كيف؟ هو ببيع عجين خالص بس تحط عليه زعتر أو جبنة. ببيع. قولي له أعطيني للمنقيش. خلاص اشتري واحد. شوف ما شفتي شاورما يعني عشان ضيفة. عشان لا عشان انا قد حسيت هاي شاورما. في عندي شتاوة محل ما بجيب اللحمة. معمولة شاورما بس الحوزة. بقول له يبعث لي كيلو شاورما نص. Melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You were just like one spring day. 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를
زعلان to me? شوي. يعني يحبوك ويحترموك، ما يحبكيش انت هون شغيلة، انت صاحبة بيت. يعني هيك لازم تكوني احسن، مش تعمل هيك فيي. Being my Valentine, sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 어딜 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I can see you through a little far away. 내게로 가서 melt your heart. 조금 서툴지만 이해해줄래. 동화 속에서만 보던 just like shining star. 서로 바라보는 이곳 I'll be always by your side. Sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 어딜 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I've been waiting for a love like this. So 기분 좋은 바람 불어와 행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고 With you by my side 지금 이 순간 서로가 마주하는 지금 I can see you through a little far away. 이게 철이 지난데도 내 진심을 내게 전할 수 있게 나의 품에 가득 안고 고백할 거야. ايش الواحد بحسش بالوقت وبتعب وبنام. هاي الشغلات بعد الظهر بدل ما نضلنا قاعدين على التلفزيون هلكت وانا قاعدة. هسه هيك بتعب وبنام. تلفزيون راسك راس تلفزيون بعدين نقعد تلفزيون نقعد شو هذا؟ شو بدي اعمل؟ شو بدي اسوي؟ مش حدا احكي معه حتى. انت خرسة. اي كارثة. يعني انت بتحبيش الحكي وبتعرفيش تحكي عربي كثير. بشوفها على التلفزيون. ولا يجيب صوته. You will always be my everything to me. Someday